الحياة مو حلوة، قاسية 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 جدا. شو تاكل هاي؟ شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ ها؟ شنو هاي؟ شنو تاكل؟ فاكهة طيبة تفتق. شنو هاي؟ تسوي لحم عضلات. هسه شو تحبي تقولين للفيس؟ أحب أقول لهم زيودي رح يتزوج. زيودي رح يتزوج. تصير عندي اخوات اثنين، اخوة لا اثنين، يخلفون جهال. هيك الوضع لازم يصير، هيك الوضع. احنا هسه رح نجيب همات لقمة. هاي اللقمة خلي بيها لحم، يعني لحم قاصي، لحم يعني من هذا الأجنبي. راح نجيب هاي. نجي.